السلام عليكم، معاكم شمسو DZ Joker. Les hommes، اليوم جيت نحكي على صحاب الرجله، بالفرنسي les amis de l'homme، friends of men. يشموخ فلوس يسكومبريماس دي لا مونغاس جين جونغ مو سبو اللي هما la mafia. انا واحد سيد دخلت في la mafia وتلفت لي كاع. حنا صحاب الرجله عندنا équipement هي survêtement و baskets، بصح باش تكون المشية ديالك مليحة وتكون تتمايل لازم لك basket صغيرة عليك، زعما la pointure ديالك تنقص لها 6 وتلبسها. les hommes، شحال دارت هديه؟ هذه دارت 2 ملايين و200. خويا نساعدوك، ما تكسرش راسك. شحال تلبس؟ انا نلبس 42، عندك فيها 42؟ bien sûr كاين 42. يا خويا مالي عطيني 36. 36 صح. واصل ما نزيدش نبيع انايا. كاين حاجة تاني، الاسامي تاع صحاب الرجله، هاد الاسامي ماشي كاع normal، لازم دائما زعما اسمك وتزيد له اسم فرنسي زعما باش تخلع الغاشي وتسمعهم بزاف في التبرح. Édition Mousclon Darid Bazi Ousqali vous présente groupe موس وفرشيطه، c'est-à-dire مروان وشمسوشان. حيلي موحلي point noir خويا. حميد بشامل في ديك الرقده. جمال لاجونسي. كمال وجهك والعزيزية. عيسى الشافوطة طالع هابط خويا. sans oublier خونا وحبيبنا خالد لاسياس الرقاد بابا. موح القارص حيلي ريحتك خويا c'est-à-dire السيترو. ربيع و la solitude، sans oublier bien sûr فريد اللومبا. اهبل. كيفاش فريد اللومبا افيس ما نتفاهمش معاه؟ اللومبا baïonnette هدايا. يقول لي baïonnette. فريد اللومبا baïonnette. يا الجمال وروح. روح يا الجمل. واش كتبنا مع الاول؟ بالك ولا نسيتها الاغنية يا. إيه جينا نسيت ولا سقيل يا خو. نكملوها تبرح وخلاص. حليم التيبي يا خويا. فريد جيمناستيك العزيز. علي الريدوات. جمال كادر خويا. وهادو ما la mafia زعما دايما يهضروا ب la voix خشينه ثقيلة زعما موزونة، من داك ويلاشيو. انا لاشيتو واصت عليا. les hommes، هنا المرا نضربها direct. هذيك الرجله شي لازم تخدعها بدمع تسوقها. سنونها نحيهم. هي رجله بالك زعما تكون تا هو الراجل واسمك. سمح لي لا تجوز تعيط يا خو. انا جاي يما. الو. لا سمحي لي. ها فليكسيت لك ياك 100,000. خلاص دوك نعاود نفليكسي لك ما تعيطيش. شما لا والله ما راني دايرها، هبلتي les crêpes. خلاص دوك نجيبهم لك. choco دير لها noix de coco، نزيد هذاك ال sirop الاخضر اللي دايرة. ما تكسري. واش les hommes تشيلها les crêpes، حكمت عليك رجلها بالموت هذيك. الحاجة اللي حبست لي مخي بكري كانت عيب تدخل الحبس، دوكا واحد غير يخرج من الحبس يديروا له عرس ويجيبوا له même les cadeaux، capable واحد يجي من الحج وما يديرولوش هكذا. خوتنا شوية نظام وقاعد تسلموا عليه، ما تقلقوش رواحتكم. هاك خويا cadeau يعطيك الصحة خويا، بارك الله فيك. عم سينيا نشري بهم سينيا. ما شاء الله ان شاء الله، الله يسلمك. ان شاء الله ماشي الاخر. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله خلاص. اصبر. وجه سليمة تاع agression. العقبة ال deuxième ان شاء الله. بارك الله فيك خويا. صراحة نتونيو كواتر. ما تضحكش ما تضحكش. بويا يمكن راسك العقوبة الجاية ان شاء الله. الله يسلمك خويا. دار لك cadeau بارو. بيعها. خبيهم في الديكي، هيا روح. روح. signal ديالي. signal وين راح؟ كاين واحد الحاجة يديروها la mafia يا خوتي، انا نستشفى. يحقروا بالعين، ça problème كي تحقر بالعين وطيح في مول الفول، صافي يكون مول الفول مع العود اللي تحقروا يعميك. يا واسمك راك ديرونجيتني بكروسه ديالك. اسمحوا لي خاوتي والله ما بلعان. ما كاش كاع سمح شريك، انا ما نسمحلكش. سفلاوي. oui عبد اللاوي. جيب ال signal. يا les hommes dentifrice برك. ولا راه على سنانكم برك ماشي تسمى. سفلاوي نروحو نجيبو لكم brosse à dents. سمحوا لي la mafia تاع الجزائر يا خوتي، انا شفت الباتشينو نمر مقنع وكذا، ما كان والو. la mafia تاعنا يديروا غير les affaires الخشان. لا الخشان. هذا ال plan تاع البونكا. البونكا فيها سطح، كاين قدامها rond-point، فيها ثلاث بيبان، بصح حنا نروحو من باب وحده على خاطر ما عندناش المفاتح. مروان انت تروح على الكراجات، تمشي واحد ما يفيق لك، لازم حيط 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 فيها شيخ. انت تروح مع الحشيش وشي طرزه طرزه. اسمح لي بس كاينه حاجة، قول لي انت كيفاش تجي خويا. انا نمشيو بين ثلاثة قبل ما نلحقوا للباب. على 8 كاين ماتش تاع البارسا الرياض. شوفوا تما شيخ les agents اللي يروحوا يشوفوا الماتش. اها وراسه رقم 5 اول شنو داير البارسا؟ ما تزيدليش انا جاي. 8 ودقيقة يروحوا، حنا نوقفوا عند الباب. ثمانية وزوج دقايق جوز مورانا عجوزة رافدة شكارة. هذه هي l'affaire تاع عمرنا. تيبا دراهم. دير سيلفي، دير معاهم. سحب فلوس دوكا جبر نحسبوا دراهم ونقسموا. بلاوي. يا سفلاوي وشنو هذا؟ يا عبد اللاوي la faute ديالي هذا كاع انت. يا les hommes واش نقول لكم، هاي خلصت الفيديو وانا سييت ندخل في هاد la mafia، بصح والله غير ما نكذبش عليكم ما قدرتش يا خوتي وما حملتش روحي. المهم ان شاء الله ربي يهدينا ويعفو على كاع المؤمنين. كاين حاجة نقول لكم يعطيكم الصحة بزاف بزاف بزاف، parce que رانا اكثر من مليون في la page فيسبوك، ونقول لكم باللي لازم تزيدوا تبارطاجيو هاد الفيديو وتابونيو هنا في la chaîne يوتيوب باش نولوا مليون ثاني. علاش لا؟ هيا ابونيو، كليكي لي ما تكليكيش، كليكي يرحم يماك. ولا نتوما تحبوا la mafia تما تحبوا شوتي وتحشر بيا، كليكي les hommes. اي هاك هذا. يو بارطاجيونا الفيديو maximum، partagez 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 ويو.